احكي لي حضرتك ايه الدنيا اللي انا فيها دي ايه؟ ده جمبري مشوي. طيب ده سبيت مشوي زي ما هو كده محشي. وده سمك مشوي. سبيت مشوي ومحشي يعني ايه؟ محشي بخلطه. ثانيه واحده حضرتك. دوقي حضرتك عشان تشوفيه. سبيت محشي و محشي يعني اخدها كده. ده ايه هاتها لي عشان انا بعيد عنك مش شايفه كده. محشيه دي ميه كده محشيه كده. وايه تاني؟ ودي سمك مشوي ترنشات. ده جمبري مشوي. دي استاكوزا بالبشاميلي. دي استاكوزا عاديه. جمبري بانيه بربون مقلي. أروس مشوي سنجاري بالبشاميلي. سنجاري بطاطس. سنجاري عادي. طاجن بطارخ بال طاجن ايه؟ بطارخ بالجمبري والسبيد وبيض السبيد لو النبي. ده يا نهار احوس. ايه يا حاج ده انتوا في ايه؟ ما شاء الله ما شاء الله. ده الرز شكله مرعب. عايز تاكل معايا؟ لا انا مش هناكل. ليه؟ انا نوريك بس حاجات. ليه بقى؟ هو انت ما بتشوفش الحاجات دي تقعد تاكل؟ لا لو النب. ليه؟ باكل الزمان بس. امال انت بتاكل ايه؟ انا باكل كل حاجه برضه. ناكل بربون ناكل انت ايه حضرتك؟ بشاميل لي برضو حضرتك. مين؟ ده رز. والله العظيم هيسموني بعد الحلقه دي رز. ان كان ماجد الكدواني ولا مراد مكرم ولا ايمي ولا ولا ادور ولا مين تاني حضروا معايا وفرقعتهم المره دي.